والله العظيم قسما بالله البشر ما يملي عينه بس التراب. دائما البشر شو يقول؟ يقول الله ايش مطيني؟ ولك الله مطيك صحة وعافية، ومن عافاك اغناك وخير دليل. هاي جاي اصور لكم انا حاليا بدون فلتر، هذا وجه الطبيعي. اليوم مريض انفلونزا، هذا خير دليل انه من عافاك اغناك. شوفوا هذا اليوم رزق باعوا. ولكم والله العظيم الحديدة جواي ما اقدر اشيلها قسما بالله. شوفوا هذا رزقي، هذا ما يتجاوز ال1000 دينار. شوفوا هاي الصحة والعافية. اليوم الصحة والعافية هي تمشيك، وهي اللي تخليك تجيب لقمتك من حلق السبع. فلا تقولون الله شمطينا، الله مطيك صحة وعافية. وارجع واقول من عافاك اغناك. مرضى صغيرة خلتني عاجز انه اكمل شغل اليوم وعاجز عن رزقي. فش نسوي منا لحد ما نطيب؟ والله كريم، الله يرحم الراحمين، الله يعطيكم الصحة والعافية. والله لا يروي بشر المرض. في مال.